قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة الله الذي خلق
خلق السماوات والأرض الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به الفلك لتجري في البحر بأمره. هات حضرتك الباب نبي حق محمد الله الذي خلق السماوات والأرض الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء إماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار Oh,
اللهم صل على النبي، صل على حضرة النبي. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها ثاني من مولانا، ربنا يفتح عليك. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. إن الإنسان لظلوم كفار. قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا بجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا
ومن عصاني فإنك غفور رحيم. فإنك غفور الشغل اللي على حرايط حالي عليك ربي إنهن أضللن كثيرا